السلام عليكم. اليوم كان عندنا لقاء ديال الافتتاح ديال المكتب ديال المنسق ديال سطات النهضة والفضيلة، وكان حضور قوي ديال الناس ديال الاعضاء ديال النهضة والفضيلة ولا الناس ديال الساكنين. اليوم حنا كنشكروا جميع الناس اللي هما ثاقوا فينا وصوتوا لنا كرئيس ديال الحزب ديال النهضة والفضيلة، منسق اقليمي. وحنا اليوم فرحانين وكنطلبوا من الله تعالى الله يشافينا سيدنا وعطانا الله الخير ديال المقام، خرنا على هاد الناس ديال المزار اللي هما ولاد عمنا، نخوه وكرم وجو، دخلنا عليهم بالصحة والعافية وطول العمر وبالشتاء، ونطلبوا من الله تعالى الله يعطينا شي عام زين. وحنا اليوم جايين لهاد البلاد هادي اللي حنا دخلنا ليها هاد الحزب مولود جديد باش الناس نخدموا، ماشي باش نبركوا ولا باش نركحوا. غنمشيو بمسيره موفقة ان شاء الله باذن الله تعالى، ماشي غادي نبداو نبركوا ولا نقولوا حنا غنشدوا الحزب ونركحوا. كي نجحنا كيما ما نجحناش حنا خدامين، وكنشكروا من هذا المنبر الاعضاء ديالنا اللي هما لا المقررين لا السي عبدو لا الناس ديالنا ديال الاعضاء، كنشكروهم من هذا المنبر اللي هما ثاقوا فينا، وحنا بغينا نخدموا ونزيدوا قدام وبالمشاوره، ماشي بلا مشاوره، المشاورة اي حاجة تشاور عليها باش نزيدوا قدام، ماشي باش نبركوا الارض والنصب. ومن بعد غادي ندير واحد المقر ان شاء الله باذن الله، وغادي نستقبلوا فيه جميع الشركات ديال المواطن ديال 46 جامعه ان شاء الله باذن الله. غادي تكونوا مع الحضور. كنشكروا المراسلين وكنشكروا المجتمع المدني وكنشكروا الناس اللي سهرانين معنا وواقفين معنا. غنديروا واحد المقر ونديروا فيه جميع الشكايات، بحال دابا مثال الانسان جاه ضرب غالي، اللي جاه ما غالي، اللي بغا يدير مرا تمشي تولد في السبيطار، غادي اللي هو عنده شي نزاع مع السلطة ولا نزاع مع هادي، ندخلوا ليهم ونصلحوا بيناتهم ونغيروا المنكر ونغيروا الفساد، وغادي نمشيو بعيد ان شاء الله باذن الله. باغي ندخلوا لجميع القرويات، لهنا في 6 7 الجامعات ولا 6. علاش؟ واش عباد الله السبيطار بني وداروا سبيطار وعاود داروا ثاني سبيطار برا، ثم درتوا حوالي تاع السلعة، يدخل مع 8 يمشي مع 4، لا يمكن. راه شوموا عين وعار، راه شوموا 6 جماعات. كاين اللي كتبرصوا عند ديك النهار جات راجل مشينا لدوار الصحراوي اللي جيت السقامنا وثلاث ديال ولاد فاس، تلاقينا مع راجل شمالي لا ضو لا الماء لا طريق، ولحقنا سيدي من القرصات والعقرب. قال لك السيدي عندي 70 درهم جيبي، عطيتها للخطاب، مشينا قال لك السقامنا ما لقيناش من يدوك، مشينا لولاد فارس ما لقيناش من يدوك، دزنا 6 ما لقيناش من يدوك، مشينا لبن حمد قال لي الطبيب تعطيني 70 درهم ولا من. وحنا اليوم ان شاء الله باذن الله كنشكروكم المراسلين والمراسلات والمجتمع المدني، وكنشكروا الوزارة داخل الوطن وخارج الوطن. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.